السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا إن شاء الله في هذه الحصة غادي نخدمو واحد ليكزيرسيس على اون سويت جيومتري كما كنا في الفيديو الأول خدمنا على سويت أريتميتيك. أنا ليكزيرسيس يقول سوا او ان ديفيني بار عطانا او زيرو او ان بلس ان. او زيرو تساوي 10، او ان بلس ان هي 17 على 19 او ان زائد 18 على 19. السؤال الأول قالك مونتري كو او ان أكبر من 9، يعني او ان اي مينوري. يعني السؤال الثاني مونتري كو او ان اي ديكروسونت اي ديدوير كو او ان اي كونفيرجونت. السؤال ثلاثة عطانا واحد في ان اللي هي كتكتب دلالة او ان، او ان ناقص 9 في ان تساوي او ان ناقص 9. السؤال ا قالك مونتري كو في ان جيومتريك، نبينو بان في ان هادي بانها جيومتريك، ومن بعد نكالكوليو في ان اون فونكسيون دي ان، ومن بعد نستنتجو او ان اون فونكسيون دي ان، ومن بعد كالكولي الليميت ديال او ان. يعني نبداو على بركة الله. السؤال الأول قالك مونتري كو او ان أكبر من 9. هاد السؤال نبينوه le raisonnement par récurrence. On a première étape pour n est égal à 0. إذا كانت n est égal à 0 يعني أن أو 0 كتساوي 10 اللي هي أكبر من 9. هذه proposition vérifiée، يعني الشرط الأول تحقق. l'étape الثانية supposons que نسبوزيو بأن او ان أكبر من 9، ونمشيو نبينو بأن montrons que نفترض أنني نبين أن او ان زائد 1 أكبر من 9. يعني قالك في السؤال نمونطريو هادي، يعني هنا سبوزينا بأنه فغي، ونمشيو نبينو او ان بلس 1 أكبر من 9. يعني نبداو من هادي، عندنا هادي افترضنا هادي، يعني نبداو منها او ان أكبر من 9. يعني باش نلقى خاصنا نجبدو في ان من هادي، يعني نضربو باش نلقاو او ان بلس 1، يعني خاصنا نضربو في 17 على 19 ومن بعد نزيدو 18 على 19. يعني إلا درنا 17 على 19 فوا او ان أكبر من، نضربو هنا 17 على 19 عاوتاني فوا 9. 17 في 9 مقسوم على 18 هكا تساوي هي 17 على 2. يعني كتبت لنا بأن 17 على 19 او ان، بأن 17 على 19 او ان أكبر من 17 على 2. هذه كاملة كتعطيك 17 على 2. من بعد دابا نمشيو نزيدو 18 على 19، نزيدو هاد لو تيرم هذا، يعني كيعطيك بأن 17 على 19 او ان زائد 18 على 19 أكبر من 17 على 2 زائد 18 على 9. يعني 17 على 2 زائد 18 على 19. هاد لو تيرم هذا تقريبا كيساوي 9.44 اللي هي تقريبا 9، وهذا هو او ان زائد 1. او ان زائد 1، إذا حنا في الأخير في الآخر لقينا بأن او ان زائد 1 أكبر من 9. هادي اللي بغينا نبينو. دونك دابخي
le raisonnement par récurrence ان أكبر من 9، يعني حنا بينا بأنها صحيحة. يعني دابا نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني قالك مونطري كو ان اي ديكرواسونت، نبينو بأن ان ديكرواسونت. باش نبينو بأن ان ديكرواسونت يعني خاصنا نحسبو ان زائد 1 ناقص ان ونلقاوها أصغر من 0. ان زائد 1 هي 17 على 19 ان، نكتبوها 17 على 19 ان زائد 18 على 19 ناقص ان. نحسبو هاد لو تيرم هذا ونشوفو واش أصغر من 0. إلا كان أصغر من 0 يعني أوتوماتيكمون راها ديكرواسونت، يعني كتعطيك 17 على 19 ان ناقص ان زائد 18 على 19. ما درت والو، غير رديت هاد ان حدا هادي، يعني نعمل ب ان اللي هي ان عامل 17 على 19 ناقص يبقى لنا هنايا 1 زائد 18 على 19. هنايا ان عامل نوحدو المقام اللي هي 17 ناقص 19 على 19. واحد هي 19 على 19 يعني 17 ناقص 19، والمقام واحد هو 19 زائد 18 على 19. هادي كتعطيك ان عامل لي ناقص جوج. 17 ناقص 19 هي ناقص جوج على 19 زائد 18 على 19. وهنايا كتعطيك ناقص جوج على 19 ان زائد 18 على 19. هاد لو تيرم هذا راه أصغر من 0. لماذا؟ لأن عندنا ان بين في السؤال اللي قبل بأن ان أكبر من 9، وإلا خديتي شي عدد اللي هو أكبر من 9 مثلا ناخدو 10، راه كتلقى ديما بأن هذا أصغر من 0. وجرب وخد أي رقم بغيتي، راه ديما تلقى هذا أصغر من 0، يعني ان اي ديكرواسونت. ومن بعد قالك في هاد السؤال اي ديدويغ كو ان كونفيرجون. في السؤال الأول بينا بأن ان أكبر من 9، هاد الكتابة اش معناتها؟ بأن ان اي مينوغي مصغورة باغ 9. وهاد السؤال بينا بأن ان اي ديكرواسونت، يعني قلنا في الدرس بأن مينوغي مع ديكرواسونت كتعطيك مينوغي كتمشي مع ديكرواسونت كتعطيك بأن إلا كانت مينوغي و ديكرواسونت يعني ان اي كونفيرجونت. مينوغي كتمشي مع ديكرواسونت و ماجوري كتمشي مع كرواسونت، يعني ان كونفيرجونت. ودابا غنمرو للسؤال 3. قالك السؤال 3 اون بوز في ان عطانا واحد في ان اللي هي ان ناقص 9، وقالك مونطري كو في ان جيومتريك. يعني السؤال ا نبينو بأن في ان جيومتريك. باش نبينو بأن في ان جيومتريك كنحسبو في ان زائد 1 على في ان ونشوفو شحال كتساوي. هنا عندنا في ان يعني خاصنا في ان بلس 1، يعني نعوضو ان زائد 1. يعني إلا عوضنا ان زائد 1 شحال تعطينا؟ تعطينا في ان بلس 1 ونعوضو ان بلس 1، يعني هنا تعطينا ان بلس 1 ناقص 9. وحنا عندنا ان بلس 1 شحال كتساوي؟ عندنا بأن ان بلس 1 كتساوي 17 على 19، يعني نكتبوها 17 على 19 ان ناقص زائد 18 على 19 ناقص 9. نوحدو المقام لهذا لو تيرم هذا 17 على 19 ان زائد هذا 18 على 19 ناقص 9 في 19 على 19. 9 في 19 هي 171،
يعني 17 على 19 او ان زائد 18 ناقص 171 على 19 ناقص 18. يعني هذا كامل 17 على 19 او ان زائد 18 ناقص 151 هي ناقص 153 على 19. في الاخر كنلقاو في ان بلس ان هي 17 على 19 او ان ناقص 153 على 19 في ان بلس ان. دابا نمشيو نديرو في ان بلس ان على في ان. حنا دابا لقينا في ان بلس ان شحال كتساوي، اللي هي 17 على 19 او ان ناقص 153 على 19 على في ان اللي هي او ان ناقص 9. نشوفو شحال كتساوي 153 مقسومة على 19. نشوف واش غندير هنا. هنايا في ان زائد واحد على في ان، يعني هنا نعملو 17 على 19، يعني 17 على 19 عامل او ان، وهذه راها 17 على 19 في 9. هذا العدد هذا راه 17 على 19 في 9، يعني تبقى لنا هنا 9 على او ان ناقص 9. إلا درتو 9 في 17 على 19 غتلقاو هاد العدد هذا، يعني من بعد نختزلو غتبقى لنا على 17 على 19 اللي هو بارتيان ار. دونك في ان اي géométrique de raison 17 على 19. يعني نمرو دابا السؤال باء، قالو كالكولي في ان. سؤال باء كالكولي في ان en fonction de n. عندنا في ان راه جيومتريك، و اسو جيومتريك الترم جينيرال ديالها في ان كتساوي او بي فوا كو على بويسونس ان موان بي. وعندنا او بي في ليكزيرسيس او بي راه صفر، يعني المتتالية كتبدا من زيرو كار ان ابارتيان ان، يعني في ان كتساوي او بي اللي هو او زيرو اللي هي في التمرين 10 فوا كو على بويسونس ان موان بي، يعني ان موان زيرو اللي هي 10 فوا كو على بويسونس ان. وعندنا كنلقى السؤال اللي قبل راه كو كتساوي 17 على 19، يعني 10 في 17 على 19 أس ان. قالك هنايا في السؤال سي ديدوير او ان اون فونكسيون دو ان. هنا بينا بان في ان شحال كتساوي اون فونكسيون دو ان. قالك هنا في السؤال سي نكتبوه او ان اون فونكسيون دو ان. عندنا في ان اللي كتساوي 10 في 17 على 19 أس ان راه كتساوي، عندنا في ليكزيرسيس عندنا في ان تساوي او ان ناقص 9. في ان تساوي او ان، في ان تساوي او ان، هذه في ان هذه كتساوي هذه، وفي نفس الوقت كتساوي او ان ناقص 9. يعني عندنا او ان ناقص 9 كتساوي 10 في 17 على 19 أس ان. هذه كتعطيك، يعني ندو 9 لها 6 طرف، يعني 10 فوا 17 على 19 أس ان ناقص 9. يعني هذه هي او ان اون فونكسيون دو ان. قالك هنا في السؤال الاخر كالكولي ليميت ديال او ان. ليميت ديال او ان، ليميت ديال او ان بلس لانفيني. عندنا هذا هو كو،
يعني 17 على 19، 17 مقسومة على 19 كيساوي 0.8. 17 على 19 كتساوي 0.8. 0.8 محصورة ما بين 1 وناقص 1. لأنها محصورة ما بين 1 وناقص 1 يعني الليميت ديالها، الليميت ديال هذا كتساوي 0. يعني 0 في 10 هي 0، كتبقى لك ناقص 9. يعني الليميت ديال او ان كتساوي ناقص 9. إذا هنا كنكون وصلنا للديرنيير النهاية ديال الفيديو، ونتمنى تستافدوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. وإلا عاودتو هادشي كتكونوا ضمنتو النقاط اللي كتعطاو على لي سويت سواء في الفروض او الامتحان الوطني. عفوا هنايا قبل ما نسالي لا فيديو راه او ان ناقص 9، الا ردينا ناقص 9 على الطرف كتكون زائد 9. بغيت نسد التليفون عاد تفكرتها. يعني هنايا الليميت ديال هادي راها 0 في 10 راها 0 زائد 9 يعني 9. يعني الليميت ديال او ان راها 9. يعني الليميت ديال او ان بلس لانفيني راها 9. اعتذر ما انتبهتش مزيان. يعني نكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو. الله يعاونكم.